السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. عندنا النهار بغيت نقدم لكم القرعة معسله، كتجي رائعة غزاله. عندي هنايا القرعة من بعد ما سلقتها، هي غادي نزيد عليها السكر، ها هي نزيد عليها السكر، ندير ليها قرفه، عندي هنا القرفه ها هي، عندي هنا معلقه ديال الزبدة، معلقه بركة، نخليوها حتى تعسل، نديروها فوق البوطه، نبقاو مع التحريك ديالها حتى كتعسل. نخليكم مع التتمة. وهي البنات كي كتكون بعد ملي كنديروا لها السكر والقرفه وداكشي، كنخليوها طيب على هادشي، كنخليوها حتى كتقلى، ما كيبقاش فيها الريحة د الماء، راه مازال خصها عاد تقلى حتى كتعسل. كتجي هاد الوصفة هادي غزاله فنه، دايرة بحال ال confiture كتجي. هانتوما البنات الشكل النهائي ديال القرعة معسله هكا كتجي، زينتها بشوية ديال الكاوكاو، كتصلح لل goûter ولا الفطور ولا شي حاجة درتوها هكا تفايه ولا شي حاجة تعمروا بها، يعني متعددة الاستعمال الصراحة. تاكلوها غير هكا راها كافيه، كتجي غزاله. نتمنى تجربوها ان شاء الله.